دائرة كبيرة، أما السمول بيكون دائرة صغيرة. ال O لفظه أو، أو مثل اسمه تقريبا. مثلا البصلة بقولها onion. مثلا هلا بنسمع بالغنية كلمة أو، ocean، or، open، olive، oil، كله أو أو مثل اسمه بينلفظ بالضبط، ما في فرق بين اسمه وبين لفظه. يلا حسن. عم تسمعني حسن؟ نعم عم أسمع. ايه حبيبي، شو اسمه الحرف؟ O. O. O شو بلفظه؟ O، O. O، excellent. يلا وين مرجانة؟ هون. مرجانة هون؟ نعم. يلا حبيبتي، شو اسمه الحرف؟ شو اسمه هذا الحرف يا مرجانة؟ مرجانة عم تسمعيني؟ مرجانة. طيب وينه نزار؟ okay ريهام انت معي؟ نعم. طيب حبيبتي، شو اسمه هذا الحرف؟ O. O، شو لفظه؟ O، O. O. طيب. O. حسن غادر يعني وينه؟